مساء النور تو الموند، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال. هذا النهار بغيت نشارك معكم، غادي نجرب لا كوكيو اللي وريتكم واحد الفيديو. غادي نجرب فيها العشيوه ديال هذا النهار، وغادي نشوف واش غادي يطلع فيها الماكله زوينه ولا غتكون حادقه ولا لا. الماكله بحال اللي غنطيب انا على البوطه ولا غيطيب هنا. غادي نشوف وغادي نطيبوا جميع. تشوفوا معايا كيفاش غادي نشعلها وكيفاش غادي ندير فيها المقادير ونطيب ونقول لكم على المذاق من بعد. يلا غادي نحلوها، كندوروا هكا صافي كتحل. فوالا هنايا عندنا الفيل، انا مازال ما طيبتش فيها نهائيا. عندنا هذا كنديروا فيه تدار فيه الكاطو، الا بغيتو ديروا فيه ان تارت كطيب فيه. ها هو كنظن ان غتجي فيه تارت زوينه. عندنا هذا ديال لا فابور ديال الخضره، بغيتو طيبوا فيه الخضره ولا حتى اللحم لا فابور. وعندنا لا كيوف يعني اللي كتكون هي اللي فين تيطيب كلشي. يلا نبداو نشوفوا باش نشعلها ونشوفوا. غادي نبرونشيها فريز. الوغ غادي فوالا هي شعلات. Alors, هنا تيقول programme arrêté après coupure de courant. اوكي، عندنا هنا ingrédients، عندنا recette، عندنا مانويل لا بغيتو ديروها غير هكاك مانويلمون، وعندنا لا بيبليوتيك انا مازال ما درتش فيها، يعني ما سجلت فيها حتى شي recette. فلهذا غادي نمشي لي recette. عندنا هذا باش تدوروا هكا وغادي نديرو اوكي. الوغ عندنا هنايا لونطري والبلا والديسير. الا بغيتي ديري واحد الوجبه فيها لونطري وفيها البلا وفيها لو ديسير. انا غادي ندير لو بلا لان ما غنديرش لونطري ني ديسير، ما عنديش الوقت ندير فيها 3 ديال الحوايج. فوالا كنديرو اوكي وغادي نختاروا انا كنظن بغيت ندير هذا النهار بغيت ندير الروز مع البولي. غادي نشوف واش كاين هنا. الوغ كاين بوف على كاتالان، بوف بورغينيون، بوف بوارو، بوليت كابيو الحوت. Alors, cassoulet, chou-fleur, coquillettes aux légumes, les coquillettes farcies, couscous, crevettes, curry, pois chiches et tofu. أنا ما غنديرش هذا curry au volaille. غادي ندير لا curry au volaille. غادي يعطيني شحال من بيرسون بغيتو غادي نقرب لكم لهنا لان ما تيبان لكمش. غادي يعطي كومبيان دو بيرسون اللي بغيتو طيبوا لهم، يعني شحال بكم نتوما. حنا بيناتنا 4، غادي ندير 4 بيرسون. ندير اوكي. الوغ لا بريباراسيون غتكون في 15 مينوت ولا كويسون 3 مينوت. غادي ندير اوكي. الوغ هنا تيعطيني الفيلي دو فولاي كوبي او كوب. غناخذ الدجاج نقطعو، غادي ناخذ بصله غنشلضها. هنا دايرين غيزان سك، انا ما غاديش نديرو لان ما تيتعجبنيش الحاجه حلوه مالحه، سكري سالي ما تيعجبنيش. عندي هنا بوم، عندي تفاحه، دايرين تفاحه اون بتي كوب. وشنو اخر دايرين الماء لو، دايرين كوري سيل بوافر اي لويل. فوالا غادي نبريباري لي زانغريديون. انا ما غاديش ندير فيه هاد الغيزان و لو بولي و لا بوم
غادي ندير فيه غير بولي ولو ري ولي زيبيس كوري، وغادي نشوف غنوريكم من بعد منين غادي نوجد لي زانغريديون غادي نديرهم، وغادي نشوفوا شحال الوقت هما دايرين الوقت 15 مينوت، وغنشوفوا شحال غادي طيب. يلا ما تمشيو فاي. الوغ لي في هنايا عطاتني 600 غرام دو فيلي دو بولي إيمانسي. غادي نعبرهم هنا. هادو تتبع مع لا كوكيو، هادي الميزان ديالها كتكون حتى هي كونيكتي معاها. غادي نعبر فيها المقادير. عندي فيلي دو بولي إيمانسي 600 غرام، عندي لو ري الروز 450 غرام. هادو بالنسبه لربعه ديال 4 بيرسون، يعني ما تزيدي عليها ما تنقصي عليها، يعني 4 هنا لو فون دو فولاي 75 سيليتر، و ترونش دو جانجومبر فري واحد 3 ديال لي ترونش، و لو فير دو بوارو. لو بوارو تاخدو منو غير لو فير ديالها واحد 40 غرام، والملحه. صافي هادشي كله غادي نعبرو هنايا. غنعبر المقادير وغادي نديرهم هنا، وغنشوف شحال غادي دير لي الوقت. نورمالمون هي راه عطاتني الوقت هنايا، عطاتني 8 ديال الدقائق. 8 دقائق العشاء يكون طايب. البريباراسيون 8 ديال الدقائق، ولكن لو كويسون غتكون فيها 7 ديال الدقائق العشاء يكون طايب. غادي نجربوها كاملين مع يعني غادي معاكم نشعلوه هذا هو الشعل. فوالا غادي ندير فيها المقادير. الوغ نورمالمون كتكون معاها بالبلوتوث، يعني تتكونيكتا مع لا كوكيو، لكن انا ما غاديش نكونيكتيها معاها. غادي نحيد لها هادي، وغادي نعبرو الدجاج. قلنا 600 غرام 600 غرام. الوغ 600 غرام غادي ناخد واحد الموس. وغادي نقطع واحد 600 غرام. الدجاج غادي يتقطع يعني دي كيوب طريفات صغيورين. نتوما انا خديت الدجاج، يعني حتى بغيتو ديروه حتى بلادان ديروا بلادان. فوالا عطاتني parce que ici je ne peux pas. غادي نقطعو غنرجع. Je fais manger. Cacher de la viande avec des populations qui sont arrivées récemment en France. C'est le cœur du problème, à mon sens. Donc on peut peut-être regarder donc, voilà. cette vidéo, restez encore un tout petit peu avec nous Robert Ménard. Donc ça s'est passé le 27 janvier. Voilà 600 grammes. Voilà غادي نديرو هنا. لو ري 450 غرام غادي نعبر 450 غرام، وغندير يعني المقادير اللي عندي هنا غادي نعبرهم. غادي ندير كاع المقادير ونولي نرجع لعندكم. فوالا البنات دابا انا وجدت المقادير كاملين. هذا عندي هنايا 600 غرام ديال الدجاج ولا ديال لادان اللي بغيتو. غادي نديرها في لاكيف. عندي هنايا البوارو وبصله مشلضه رقيقه. هانتوما رقيقه حتى هي غادي نديرها، ولكن ديري كلشي في مره، ما غادي تشحروا ما غادي حتى حاجه. عندي هنايا عندي هنا لو ري، ها هو 600 غرام غسلته، ها هو غادي نديرو معاه. فوالا غادي نشوفوا شنو غادي يخرج لنا. خرج لنا شي عجب.
غادي ندير واحد 75 مليلتر ديال الماء مع الكنور. غادي نخوي عليه. فوالا عبرت كلشي اللي قالوا لي هنايا درتو. درت حتى طرونش، واحد 3 طرونش ديال جانجومبر خضر، وغادي ندير واحد 4 المعالق ديال صوص الصوجا. هما دايرين انا ديري دو ميال، ولكن انا ما تعجبنيش حاجه حلوه حاجه، لذلك ما غاديش نديرها. 2 3 4 وغادي ندير الملحه. ما غاديش نقوي لكم، عارفين الصوجا وما عرفتش كيفاش غادي تكون النتيجه ديك، لهذا ما غاديش نقوي. هنا دايرين فيلي دو بولي لا وما دايرينش ماده دهنيه نهائيا. غادي نجرب هكا. فوالا دايرين 4 كويير سوب ديال صوص صوجا و لو ميل. انا ما غاديش ندير لو ميل، غادي ندير اوكي. souhaitez-vous démarrer la recette؟ غنديرو اوكي oui. Voilà, mettre tous les ingrédients dans la cuve sauf le soja et le miel. درت الصوجا. اوكي. Souhaitez-vous démarrer la cuisson؟ وقلنا اوكي. Voilà. Donc fermez et brouillez la cuvette. Voilà. صافي حنا سديناها. غادي نشوف واش غدير 7 مينوت، غادي تصوني ونشوف واش داكشي كيفاش غادي يخرج هذاك العجب. واش غيخرج بحال اللي انا كنطيبوه فاش كنطيبوه نيشان على لو غاز، ولا غادي يخرج لنا شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. غادي نكتشفوا هذا الشيء جميع. غادي نخليه غادي من غدير 7 مينوت غادي تصوني بان كلشي طاب، وغادي نشوفوا. يلا نرجعوا من بعد 7 ديال الدقائق. فوالا البنات هما دازت 7 مينوت صافي. ça écrit fin de cuisson. فوالا غادي تحيد لها هذاك لافابور ديالها صافي، وغادي تكتب هنا بان صافي بو بوبي اوفرير. شوفوا هاد العجب ديجا الريحه زوينه، طالعه ريحه زوينه، ولكن المذاق ما نعرف. كنديروا كما عارفين الزيت وشحر كنظن هذه طريقه زوينه، يعني باش كاع دوك لي فيتامين داكشي تيبقى فيها. 7 مينوت دغيا كطيب وما كديريش فيها ماده دهنيه، يعني ماكله كنظن انها تكون صحيه. غادي نجربها وغادي نذوق ونشوف شنو رد عليكم الخبار. نتسنى حتى تطلع هذيك لافابور كامله، عاد غادي نحلها حتى تقول لي هي بان حليني. عاد غادي نحل ونشوف كيفاش طايب هادشي. شوف هادشي كيفاش طايب. نتسناو جميع. Voilà. Elle a écrit ici, ajoutez la sauce soja, bon appétit, attention à la vapeur. كتقولك حتى عندك تحرقي غادي تخليها يعني كتبقى سخونه. دابا غادي نحل وغادي نشوف. شوفوا هذا العجب، شوفوا هذا العجب كيفاش طلع. ها نتوما تيبان لكم. غادي نشوف، غادي نحرك نشوف. شوفوا هذا الشيء
ناخذ واحد ديال الخشب البنات، لانه بالنسبه لهذه باش ما غاديش نجرحوا لا كيوف، نشوفوا يعني واش غادي فوالا. واحد سباتول ديال الخشب. الرز ها هو راه طاب هادشي. اوبس، هادي ندوق. الصراحة جا رائع. الرز جا يعني هانتوما تتشوفوا جا كله مفرك ماشي لاصق واحد مع واحد، والمذاق هذا مع البواغو مع الجنجومبر ولا صوص صوجا ومع البولي جا غزال. فوالا البنات، درنا تجربه جميع الصراحه عجباتني لان ما فيهاش الزيت والمذاق ديالها رائع. كنظن بان غادي نبقى نطيب غير فيها، غادي نبروغرامي في لا بيبليوتيك كاع لي غوسيت اللي انا كنطيب، يعني الكسكسو كل شيء، يعني غادي نصايبو غادي نبروغرامي فيها وصافي، وغادي نبقى نطيب فيها. عندك 7 ديال الدقائق دغيا طاب، والروز جا مفرك ما جاش ملصق. انا ما تيعجبنيش هكاك ملصق، وجات المذاق ديالو رائع. المذاق ما نقولكمش عليه، يعني ما فيهش الزيت. ما درتش، راكم شفتوا قدامكم عينيكم، يعني ما درت فيه حتى شي قطره ديال ماده دهنيه، لا زبده لا زيت. يعني صحي اكله صحيه. انا فرحانه بزاف لانني يعني شريتها، ماشي انا اللي شريتها، راجلي اللي شراها لي. يعني شكرا ليه، الصراحه زوينه بزاف. غادي نمشيو ناكلو، غنتغداو نتعشاو، والمره الجايه ان شاء الله غادي نجرب معاكم فيها اون تارت، واحد التارت غادي نجربها هنايا ونشوف كي غادي طيب، واي وصفه غادي نبروغراميها في لا بيبليوتيك غادي نجربها معاكم ونشوفوا كيفاش غادي تجي. هذه بعدا جات عجباتني، المذاق ديالها رائع رائع رائع. كنتمنى من الله تكونوا استمتعتوا معايا في هذا الفيديو، وكنقول لكم الفيديو القادم ان شاء الله. اللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي مرحبا به عندي، واللي مشترك يعني دق الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. تنحماق عليكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله. تصبحوا على خير.